الاخوان، لا تزر وازرة وزر اخرى، متفقين على هذه الكلمة هذه كاملين. شنو هو الذنب ديال الانسان هذاك الشخص المغربي اللي مات في وسط الستاد؟ وشنو هو الذنب ديال الجالية المغربية المقيمه في السنغال انها كتعرض للخوف وكتعرض انها juste pour le jeu، pour le foot؟ mais شنو هو الذنب ديال السنغاليين اللي كاينين في المغرب وما داروا لكم والو؟ ناس ما داروا حتى شي حاجه، جالسين في المغرب بحالهم بحالنا حنا اللي في l'Europe، بحال بزاف ديال المغاربة اللي تغربنا باش soit نحسنوا من الوضع المعيشي ديالنا، soit quoi que ce soit. ما خصناش نديروا بحالهم. on va dire هما جاو داروا عندنا الهمجية في ال terrain، oui je suis d'accord. تظلمنا، ظلموا 40 الف مليون مغربي في بلادنا، تحقرنا، ايه oui je suis d'accord، mais c'est pas le peuple. علاش كتجمعوا كل شيء؟ واحد ما دايرش باغي تدخلو دار. شكون اللي دار؟ دار l'entraîneur ديال السنغال، هو اللي ظلمكم، هو اللي قال للاعبين خرجوا. هذاك الشعب اللي دوك السنغاليين اللي داروا الشغب هما اللي داروا، ماشي واحد الانسان اللي خدام على وليداتو او لا مسكين، تلقاه كاع ما تفرجش الماتش، تلقاه كاع ما عارف شنو هي الكره. s'il vous plaît خوتي المغاربه، ما تنساوش الاخلاق ديالكم وما تنساوش شكون نتوما، وما تطيحش في الحاجة الخايبة اللي داروها هما، تولي بحالهم. حنا في هذوك السلوكات اللي داروا كنقولوا عليهم همجيين، كنقولوا بنادم همجي. السينيغاليين اللي en train حاقرين خوتنا المغاربة في السينيغال او لا، كنقول انا personnellement كنقول عليهم بنادم حمار، بنادم animal، c'est tout ce que je peux dire. mais faut pas que je fasse la même erreur اللي كيديرها هو. انا je suis pas comme toi خويا، انا انسانه متخلقه، ما غاديش نظلم واحد الانسان ما ظلمنيش. اللي ظلمني نجبد لمو عينو، اللي ظلمني نجبد لمو عينو، mais ما نظلمش خويا كلشي. دابا حنا فين كنطيحوا؟ كنطيحوا ب la haine وبالدم وبالحرقه ديال اننا c'est vrai تحقرنا، c'est vrai انه حقرونا، oui je suis d'accord avec vous. mais باش انا نمشي نظلم، نجي دايزه نلقى واحد السينيغالي comme vous dites في ال feu rouge نسبو، ما كنقولكش عطية، هذيك الساعات بينك وبين الله، بغيتي تعطيه عطية، ما بغيتيش تعطيه ما تحقروش عافاك. الحقار يموت مدلول. moi ça me fait mal au cœur. après انا c'est mon point de vue، هكا كنشوف الامور، بانت لكم الامور كما كتشوفوها نتوما. انا c'est juste un point de vue. كان.